معوج. هسه يطيح. قد يسولف. عبود. ما يتعب من السوالف هذا. صورني صورني. يا وخرها مو عليها دود شلون؟ صورني صورني. استاذ سماري. اهلا وسهلا. عزيزي ابو التمن. يا قلبي. number 1 ياسين. جبناكم بوسط الصحراء. ايه. الموجودة شمال الخالص. حلو. الكائنه في ادياله. نعم. هنا تجدون كل الذين امنوا وعملوا الصالحات. بارك الله بيك. ميتين. عايشين. شنو هذا وجهك؟ عجيب. تعبت. من الكرك. وين؟ كان يفتر وراني. اربع خياطات بسنة. الامراض والعمليات. يابان تعورت؟ كلها هاي والترميم. الله يكون بعونكم. وعلى تعبنا. بس ان شاء الله بس احنا بالخالص صحراء.